الولد في الفيسبوك. اييه. صيفط لي message، قال لي باغي نتزوج بيك، تعرف عليا. قال لي باغي نتزوج بك، قلت ليه جي لدارنا. قال لي تقدري تخرجي عندي نتعارفوا. صافي، خرجت عنده مع 5 العشيه، خرجت عنده، داني بزز، جا هو وصاحبه على بزز. الموتور، داني بزز. صحة. الصحة، داني لواحد البلاصة في واحد الغابة فيها بيت تما فين تكرفص عليا، اغتصبني، ولا كيعطيني الفانيد، عطاني الشراب، ما عقلتش على راسي تغتصبني. عطاك الفانيد والشراب. اه. صحة. الصحة، بز مني. تما فين اغتصبني، ما عقلش على راسي. ما عقلتيش على راسك. ما عقلتش على راسي. اغتصبتي، اشنو وقع من مورا الاغتصاب؟ من مورا الاغتصاب صافي جاو دارنا، مشاو ديكلاراو عند الجدارميه بانني ما كايناش في الدار. مشاو ديكلاراو دار. مشاو ديكلاراو، عرفوني ما كايناش في الدار، مشاو ديكلاراو، ما عرفوش شكون داني. ما عرفوش تما شكون داني. ما عرفوش. مني سمع الهضرة بانه راه ديكلاراو دارنا، تما عيط لدارهم، ماما جات من سلا. جابت كورسه، داتني لسلا معاها. دات معاه، خايفة على ولدها باش ما يمشيش باش للحبس. ما يمشيش للحبس. داتني انا وياه تما، بركت 20 يوم وانا سادين عليا. من تما دارنا كيقلبوا عليا وما عارفينيش فين. ناض باه صونا لدارنا، قال لهم بنتكم فين؟ راه ولدي دار الغلط وبغينا نصلحوا هذا الغلط اللي دار ولدي. جاب واحد النية حسنه، زعما راه بحال دابا اللي عطى الله عطاه. صافي داروا العرس. جينا لدارنا، داروا العرس، داروا كل شيء. درتوا العرس، درتوا. درنا العرس. ها يعني هذاك العرس راه يشهد هذاك العرس بانه راه كاينين الشهود بانه راه عرس، راه زواج، العرس تيتزاد الجواز. درنا العرس، درنا العرس. من تما مشيت لدارهم بلا كتبه. دابا درتو غير الفرح ومشيتي، داوك بلا كتبه بلا داوني والو. بلا كتبه، ما كنتش علاش دايز. داوك بلا كتبه؟ حيت كانت عندك 17 عام ولا حيت ما عندكش la carte ولا علاش؟ حيت كانت كيفاش عندي فهمتو؟ 16 عام و3 شهور. كانت عندك 16 عام، يعني 16 عام و3 شهور، وما قالوا من الكتبة ما يمكنش، ما نكتبوش لا وهي قاصر. مشيتو، واش وقع دارهم؟ مشيت لدارهم. من مورا العرس. من مورا العرس مشيت لدارهم، بركت عام في دارهم انا. عام. في العصا وانا في العذاب. هادشي كان غير مغتصبك، غير مكرفص عليك وتزوج بك، باقي ما كاين لا حمل لا ولاده لا والو. لا حتى شي حاجه. زيدي كملي. مشيت لدارهم، تما فين بقى كيعنفني بزاف، كيضربني، كيعطيني العصا، كيبزز عليا ندير اي حاجه. حقدك باش تهربي على راسك، تمشي وتسمحي في كل شيء. صافي حاولت نهرب شحال من مره، فين ما كنبغي نهرب كيجبدني من الطوبيس، كيدخلني للدار، كيتم جاي ضارب فيا في الزنقه، حتى واحد ما كيقد يفك. حتى واحد ما تيقد. حتى واحد ما كيقد يفكني. كي صافي كيجيبني للدار، كيبقى يضرب فيا حتى كنولي دايزه بالدمايات. بالدمايات. وما كيسولش، صافي كيخرج وكيخليني في ديك الحاله. من بعد حملت. هادشي هذا اللي كان تيوقع لك، ما كنتيش تقولي لداركم ولا ما كنتيش تشوفي؟ ما كنتش كنشوف دارنا، ما عمرني هبطت لدارنا، عام وانا باركه عندهم. ما بغاش يهبطك ولا ماشي؟ ما بغاش يهبطني وما كيخلينيش نخرج. ومني كنبغي ندوي مع دارنا هما كيصونيو ليا، ماشي حتى انا كنصوني ليهم، التليفون حيدوا ليا، كيصونيو ليه ما كيبغيش يجاوب، كيصوني غير لبواه دارنا. مني كندوي معاهم كيكون حدايا ديما، كنقول لهم انا لاباس عليا وانا عايشه الجحيم، عايشه معاه. باش داركم ساكن ما يتبرزطوش. باش ما يتبرزطوش معايا. كيفاش حملتي؟ ملي انت دابا واقعه في هاد المشاكل، كيفاش غتحملي؟ واش دايزه في الاغتصاب حملتي ولا باقي ما كاين والو؟ لا، مني دزت في الاغتصاب ما حملتش، حتى مشيت بركت معاه في دارهم غدا حملت. مني بركت عام حملت، من بعد عام حملت. مني حملت قلت لي انا حامله، عرفني حامله، قال لي انا ما كنولدش، ماشي بنتي هذاك، ماشي ولدي اللي في كرشك. ماشي. بحال هكا قال لك؟ بحال ما هكا قال لي، قال لي دبري راسك لداك الشيء اللي في كرشك. ناض هو خوا من تمايا، هود البادية فين كان، هود العروبيه. مشى العروبيه. مشى العروبيه، رجع ثاني كيبيع داك الشيء، هو واحد الواحد ضاربو. بزناز هو ولا شنو؟ بزناز. اش يدير هذا؟ تيبيع كيبيع الفانيد والحشيش. كملي. من بعد ضارب هو واحد الواحد، ضربوه بجنويه للراس. صافي جاو الجدارميه داوه للحبس، داو حكموا عليه غير ب 8 شهور، حيت عمو دخل في القضية. حيت عمو دخل في القضية. خدا 8 شهور وخرج. خدا 8 شهور وخرج. علاش 8 شهور خداها؟ على قبل الاغتصاب ولا على قبل الزواج؟ لا، انا ما درت لا ما دعيتي؟ ما دعيت ما حتى شي حاجه، الدري اللي ضربوه هو اللي دعا، انا باقا ما دعيتو ما حتى شي حاجة. باقا ما دعيتي ما والو. ما دعيتو ما والو. فين ما كنفكروا ندعيو عارفين باللي عمو غادي يخرجوا من الحبس وما غنستافد والو، حيت السمسار ديال الجدارميه عمو. هاكاك. اش من البلاصة هادي؟ في الدكاله ولا شنو البلاصة؟ اه، في دكاله، في حد ولاد فرج. حد ولاد فرج. اه. دابا هادشي دكاليه؟ انا وهو دكاليه. تا هو ولد دكاله؟ هو من سلا. من سلا. وكيفاش من سلا. مشى للدكاله؟ عائلته كاينه تما. المعقول. دابا غادي تبدا العلاقه، كيفاش غتعارفوا في دكاله؟ في دكاله. هو عائلته تيمشي عندهم من سلا لدكاله. كيمشي عندهم. معاك تما في الفيسبوك صافي وقع اللي وقع. تما صافي بقى بارك تما. هادي عائلته الله يعمرها دار في العروبية ولا خايبين ولا شي. عائلته كنسمعوا بهم بانهم الله يعمرها دار. الله يعمرها دار. يعني دابا المشكل عندك تمشي مع داك الشخص اللي مع هو وامه. اش كان تيقول لك في الاول اختي دار تعرفتي عليه؟ كان كيقول لي يا كان اي بنت كتهضر مع شي ولد ديما كيجيها كيقول لي باغي نتزوج بك ناويك المعقول. ما كنتي بنت البادية تقهرتي وهذاك بغات ثقت فيه. وبغات تستري ما بغات حتى حاجة. كنت ناوي بانني صافي يجي شي ولد الناس نتزوج به كيف البنات. هاد الساعة صدقت غالطه بزاف. غلطتي. خلق لك دابا مشاكل مع عائلتك مع باك. خلقوا ليا ما حيتاش وليت حشمانه قدامهم. بقيتي قادرة تدوي قدام ما بقيتش كنقدر نهضر قدام حتى شي واحد وتشوهت شرفي مشى تشوهت بزاف. كلشي ولا كيهضر فيا. وهاد خاينه دابا تيسول في بنته ولا ما تيسولش فيها؟ ما كيسولش فيها. ما تيسولش فيها. ما كيسولش فيها. تيسول فيك انت ولا والو؟ ما كيسولش فيا. ما تيسولش فيك. ما كيسولش فيا. بغيت نسولك دابا كيفاش عايشه انت اختي دابا؟ انا عايشه مكرفصه. والبنية دابا الزيادة راه شفناها تتبكي، شكون تيشري لك الحليب؟ شكون اللي هازاك؟ كل مرة وشكون كيشري ليا، غير عائلتي هما اللي كيشريو ليا الحليب. هما اللي كيروفوا عليك. هما اللي كيروفوا عليا. حسيتي بالحقره مع هاد السيد هذا؟ تحقرت بزاف. واش طالب؟ واش بغيتي حقك؟ بغيت حقي وحق بنتي. بغيتي تسمح في حقك وحق بنتي؟ ما بغيتش نسمح فيهم. بنتي شي نهار غادا تكبر عاد تدخل المدرسة. كاينه. عاد تبغي تقرا. أيه. وما عنديش الوراق وما عندي باش نقريها. بغيت الناس يعاونوني وبغيت حقي ناخذو منه. هاد السيد هذا عمو قلتي عنده النفوذ. هاد السيد هذا عنده النفوذ، قلتي الا دعيتو غندعيه راه ما غنصور والو. ما غنصور حتى شي حاجة. ودابا هاد البنية هادي تضيع راه خاص ضروري، خاصها باها وخاصها دابا غترفعي شي دعوه. سمعناك غادر شي جمعية، عيطوك شي جمعية غتمشي عندهم باش ديري شي شكاية بهاد السيد. باغا ندير شكاية بيه. غديري شكاية؟ ديال ثبوت النسب ولا ديال ثبوت الزوجية؟ لا ثبوت النسب. علاش دابا ما بغاش يعترف بالدريه؟ ما بغاش يعترف ليا بالدريه، قال لي ماشي بنتي. بحال هكا تيقولها لك؟ ديما كيقولها. العلم انك كنتي معاه هو اللي كان شادك، هو اللي كان سادك، كنتي باركه معاه في الدار. باركه معاه في الدار وكلشي، وكيقول لي ماشي بنتي. كاينين الشهود على انك كنتي باركه معاه في الدار؟ كاينين الشهود، مو وباه. كنت باركه غير مع مو وباه وهو. الناس تما وداك راه يعرفوك راه باركه في الدار. كانوا عارفيني باركه تما في الدار. باش تطالبي اليوم اختي؟ كنطالب بحقي يرجع ليا. واش بغيت تقولي للدريات اللي قدك باش ما يتيقوش اختي في ولاد الحرام؟ بغيت نقول للبنات باللي هادشي كامل كاع الولاد اللي كيقولوه في التليفون كله غير كذوب، حتى حاجة ما صحيحه. حقيقة حاجة اخرى. الحقيقة كتجي الواقع كتلقى حاجة اخرى، ما كتلقاش داكشي اللي كيقولوا. ضيعتي شبابك وضيعتي. ضيعت شبابي بزاف. تحقرتي. تحقرت. قلتي غتزوج غنقعد راسي بحال كاع الشابات، لقيتي راسك داخله في مشاكل وواحله. دابا وليتي تشوف البنية واحله، وهاد السيد هذا دابا ما تيسول فيك ما والو. ما كيسول فيا ما والو. لا حول ولا قوة الا بالله. خوتي المغاربة لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله العظيم الا شي حاس بالنفس، شابه باقا صغيرة بنت البادية، يشد واحد السيد اللي مشى عند عائلته تا هو البادية الدكاله، ومشى حي الدكاله، مشى عند الناس هادو اللي فهمتيني هو ولد سلا، تعرف على هاد الشابة هادي، بقى تيطمع فيها غنديرو غنتزوج بك هادي، تكرفص عليها. من بعد بغاو يديرو دارهم شكاية هادي، جاو قالوا لك عطيوها لينا، داروا العرس، مشات معاها للدار، بقى تيتكرفص عليها، بقى تيسلخ فيها، بقى تيفرقع فيها، بقى تيعطيها. في الاخر تتحمل على هاد العلاقة، ولدات شابه. دابا في الاخر تيقول لها سيري ما تنولدش انا، سيري ما ماشي بنتي، ماشي هادي ماشي هادي. دابا هاد الشابة شكون اللي غيدوي عليها؟ المجتمع المدني فينكم؟ والجمعيات لا ديال مدينة سلا، لا ديال المدينة الجديدة او دكاله، فينكم اخوتي فينكم؟ ها هي شابه تتسابقوا على الدعوم، تتسابقوا على البوزات، وفي ما لكم شي بوز تتسابقوا عليه. فينكم فينكم النساء كملوا من عندكم، فينكم حقوق الانسان، فينكم اللي عندكم مع النساء وتدافعوا على النساء، فينكم؟ ها هي هاد الشابة هادي، هاد الشابة هادي حنا غنخليو النمرة ديال، نقدروا نخليو النمرة ديال عندك شي تليفون دابا ولا عندك؟ قولي اختي النمرة ديالك الا بغى يساعدك شي واحد، الا بغى يساعدك شي محامي، بغى يوقف معاك، بغاو هذوك حقوق الانسان يوقفوا معاك، هذوك الجمعيات ديال البوز تا هما يجيو يوقفوا معاك. قولي النمرة ديالك اختي. 07 12 32 33 18. عاوديها. 07 12 32 33 18. خوتي المغاربه، صراحة شوف، الا كنتي غتعيط لهاد الشاب باش تفلى عليه ولا تزيد تجرح اكثر ما هي ربع دبا جارحها الوقت، اش غنقول لك؟ راه كاين الله. هادشي راه يوقع لاختك ويوقع لبنتك، فهمتي؟ اللي خرج من مخرج من الدنيا مخرج من عقايبه. كاع عندنا خواتاتنا وعندنا بناتنا وعندنا مواتنا. خويا حضي راسك، راه شوف، راه باش تقتل باش تموت، راه كيما تعديتي على بنت الناس غيتعدي.